تحرك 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 يا سيد. سلم التماسك هاي. سلم التماسك. سلم التماسك يا استاذ. سلم. على طول على طول يا سيد. आका अपने गुलामों का सलाम फरमाओ, रसूलुल्लाह की तरफ फरमाओ। يلا يا زايد. يا زايد لا ما تمشي انت تحرك يا شيخ. السلام عليك يا أبي بكر. السلام يعني تردهم انت تردهم يعني. يا سيدي يا رسول الله. يا رسول الله قدر छोड़ के कहानी गाएगा।